اياد بين نقول لك حاجة بصح حشمان. خيتر ما تقولش برك دراهم. العمي انا دروك انا مشومر ويزيدوا يتسلفوا عليا، مو تردها لي. ردها لك غدوه. غدوه. 100000. غدوه 14 نوفمبر. اي غدوه تردها لي شنو؟ سلام. عاونو. نعاونك واش هنا؟ ايش هو ذا عبد العميد عسلي؟ ارواح بروح شي سلبتك دراهم؟ يا لا ما رديتهم ليش؟ هذو تاع وحدين. تاع وحدين؟ طيني دليل بلي تاع وحدين. عندي هذا بيمشي له اللوبيا. اللوبيا غادي نصبر عليك اليوم صحة، غدوة ما تجيبهاش خلطك وطا. بن عمي سلفت وندمت. صاي انا يا هذه حالتي حندلق لها وصاي هذه هي. ايه سلفتها وندمت قعدت شومرت. ايه هذه هي. ايه جمع جمع جمع. دراهم تجيبهم لي ولا لا؟ ها؟ دراهم تجيبهم لي ولا لا؟ يا ذا عندك أي حاجة. ما كان لي حجراني والو. تجيب لي دراهمي ولا لا؟ نجيبهم مالك حاجة. تجيبهم ولا جبدها؟ واه نجبدها. دير عيني. بس هاي سايبك نعطيك دراهم. صاي دروك صاي وقيل دروك الجلسة تاعي مع العيشة ولا بالك يعيشوا يحضروا طعام. يا صاحبي غيشرح لي ما غادي تردهم؟ اه. هاي جاي.